امبارح ترامب كتب تويته اتكلم فيها عن انسحاب القوات الامريكيه من سوريا. ترامب طبعا زي ما احنا عارفين بيواجه انتقادات شديده جدا في الولايات المتحده الامريكيه بسبب هذه القرار، لكن المفاجئ انه وجه في التويته تهديد صارخ لتركيا لو هجمت الاكراد. كتب ترامب وقال: بدأ الانسحاب الذي طال انتظاره من سوريا، بينما يستمر ضرب الفلول المتبقية من داعش بقوة ومن عدة اتجاهات. سوف نهاجمهم مرة أخرى من قاعدتنا المتواجدة بالقرب منهم. سوف ندمر تركيا اقتصاديا إذا هجمت الأكراد. سنقيم منطقة آمنة بطول 20 ميل. لأول وهلة بيجي لك اللي هو التناقض الصارخ، لأنه وبالمثل لا يريد الأكراد أن يقوم الأكراد باستفزاز تركيا. كانت روسيا أكبر المستفيدين ولكن حققت الآن لعدد مش مهمة دي. التناقض الصارخ بين تويتر اللي كتبها مع قرار انسحاب القوات الأمريكية من تركيا، اللي قال جملة يعني ما اتقالتش على أردوغان بهذه القوة في العالم بهذا الشكل، إن حد يعترف قال لك أنا رجل وأثق فيه. تركيا لا، سوريا ليك، خد اذهب لسوريا، الانتقال هدمركم لو قربتم من الأكراد. كيف حدث التحول؟ وانتقل انتقالة ثالثة قبل قليل في اتصال مع رئيس تركيا رجب طيب أردوغان، قال: نحن نريد تعزيز العلاقات الاقتصادية بين واشنطن وأنقرة إلى أعلى المستويات. ده منذ قليل. وأنا على الهواء بقى، يعني دي حديث خالص. منذ قليل. يعني هناك تناقض واضح. دعني أفصل لك بداية أستاذ معتز هذه التويتة. تفضل. 4 أكاذيب قدمها دونالد ترامب في هذه التويتة. الأكذوبة الأولى أنه سيهاجم تنظيم داعش الإرهابي، وهو نفسه دونالد ترامب اعترف سابقا منذ أشهر أن تنظيم داعش الإرهابي في سوريا قد انتهى ولا يوجد هناك أي خطر. عن أي خطر يتحدث الآن؟ الكذبة الثانية أو التضليل الثاني في هذه التويتة أنه قال: سندمر الاقتصاد التركي. فليلتفت ترامب إلى الاقتصاد الأمريكي بداية ولينظر وليرى الأزمة الاقتصادية التي تعيشها بلاده قبل أن يلتفت وينظر إلى اقتصاديات الدول الأخرى. الاقتصاد التركي أثبت قوته الفاعلة والناجعة وبقوة خلال الأزمة الأخيرة. أزمة الليرة. أنا أدعو الخبراء الاقتصاديين للكتابة في هذا الموضوع، كيف صمد الاقتصاد التركي وكيف صمدت الليرة أمام هجوم نفذته الولايات المتحدة الأمريكية بالتعاون بطبيعة الحال. أمريكا لا تدفع، بالتعاون مع مليارات بعض الأنظمة العربية، وبكل أسف دفعت في آب أغسطس الماضي عشرات المليارات الدولارات في عملية مضاربة في الأسواق المالية لضرب الليرة التركية، ولم تهتز تركيا في الداخل، بل على العكس اليوم تركيا سجلت أعلى رقم في الصادرات في تاريخ الجمهورية التركية في العام 2018. بالرغم من هذه الحرب أكبر عدد من السياح زاروا تركيا منذ أن وجدت الجمهورية التركية كان في العام 2018. كم واحد في حمزة؟ 43 مليون سائح تقريبا. ما شاء الله. اليوم الاقتصاد التركي أثبت قوته، وبالتالي هذه الليرة، على ذكر الليرة يا جماعة، لأول مرة ده على ال5 سنين اللي أنا قضيتهم في تركيا في الأزمة الليرة الأخيرة دي اللي هي كانت رهيبة جدا، لأول مرة الليرة بعد ما تطلع تنزل. ده ما حصلش في ال5 سنين على الأقل. يعني الليرة طول ما طلعت خلاص مش نازلة، يعني بتفضل رايحة دي. لا، دي نزلت أكتر من 2 ليرة. يعني في حين إن في بنك عربي مش عايز أقول اسمه والله العظيم لأن صاحبه مسجون، واللي كان بيديره الحكومة بتاعته صاحبه مسجون دلوقتي، ربنا يفك أسره، رجل أعرفه. المهم البنك ده كان على رؤوس الأشهاد. أنا آسف المقاطعة دي حمزة لكن دي نقطة مهمة. بيبيع تروح يعني كانت الليرة مثلا 7 ب7، اليورو ب7 ليرة، تروح عنده تلاقيه 7 ل10 10 قروش زيادة عن السوق كله. وتركيا ما قفلتش البنك، يعني البنك ده كان كل يوم كنت تروح أي حد ياخد فلوس يوم رايح ب10، أي حتة تجيب له رقم من تركيا يديك زيادة عنه 10، ومع ذلك نجد. دي ثالث أكذوبة. هذه الاقتصاد قوي جدا في تركيا، لا يستطيع ترامب ومن خلف ترامب أن يدمر الاقتصاد التركي على الإطلاق. النقطة الثالثة، لكنهم قارنوا على طول لما قريت الظهر على هذه نقطة الاقتصاد، على طول الذباب الإلكتروني، وهذه حقيقة. فجأة لقيت ذباب اللي هو بيقارن إن ترامب لما اتكلم على السعودية قال لك أنا لا يمكن
ادمر الاقتصاد السعودي. انما لما اتكلم على تركيا قال لك هدمر الاقتصاد، وده الفرق بيننا كدوله عظمى وتركيا كدوله صغيره. فليتفضل ترامب ومن معه يحاول تدمير الاقتصاد التركي، وسنرى من سينجح. ربما نتكلم في سياق الحلقة أرجوك. أكثر في هذه النقطة. التضليل الرابع أو الكذبة الرابعة التي قدمها ترامب اليوم أنه سيقيم منطقة عازلة في شمال سوريا. يا سيدي الكريم، اليوم الرئيس التركي منذ انطلاق الثورة السورية وهو يدعو إلى منطقة عازلة في شمال سوريا. يعني ما الجديد الذي قدمه ترامب؟ ما الخديعة التي يقدمها اليوم لمن يقرأ هذه التويتر؟ ده المشروع الرئيس لتركيا اللي بتروجه 100% أصلا لم يقدم يعني ماهية هذه المنطقة، من ستحمي، من أي أنواع من الفصائل ستكون خالية، عن أي أنواع، لم يقدم أي شيء. هي مجرد تويتة كتبها يعني بجنون إن صح التعبير. النقطة الرابعة عندما قال أن تهاجم تركيا الأكراد، وهذه التضليلة الأكبر. تركيا لا تهاجم الشعب الكردي على الإطلاق. لا يوجد أي مشكلة اليوم بين الحكومة التركية والشعب التركي والشعب الكردي وأصحاب القومية الكردية، سواء كانوا يعيشون في تركيا أو يعيشون في سوريا أو في إيران أو في العراق أو في لبنان. لا يوجد أي مشكلة اليوم بين تركيا وهؤلاء. هو تعمد ذكر الأكراد ولم يقل الميليشيات أو التنظيمات ليوهم العالم، يضلل العالم أن هناك ظلم اليوم يقع من تركيا على الشعب التركي. وهو يعلم والكل يعلم اليوم أن تركيا تستضيف 500,000 مواطن مدني سوري كردي هجروا من مناطق شرقي الفرات سيدي الكريم بسبب تنظيم PYD الإرهابي الذي يقول أنا تنظيم كردي. هو يعلم أن هؤلاء 500,000 اليوم يعيشون في تركيا، تؤمن لهم كافة الخدمات زيهم زي من ضمن ال5 مليون أو حاجة سوري. لم تقل تركيا أنتم أكراد لا تدخلوا، لم تقل ذلك. وبالتالي هو يتعمد أن يوهم العالم أن تركيا تقتل الشعب الكردي وتقتل المدنيين الأكراد. نعم، تركيا ستقتل التنظيمات الإرهابية، تنظيم PYD وPKK، ولن تقتل الشعب الكردي. في عملية عفرين ذات الغالبية الكردية في سوريا لم يقتل ربما مدني واحد اليوم في تلك العملية، والمدنيين شاهدوا على كده في عفرين. كلهم شهادات كانت قاطعة. والآن عفرين في أفضل حالاتها، تنمية، مدارس، فروع لبعض الجامعات، تنظيمات، طرقات، إدارة محلية. أكثر من هذا ماذا يريد العالم؟ يريد ترامب اليوم أن يوصل من خلفه بومباي وبعض ومستشاره للأمن القومي الأمريكي صرح نفس التصريح عندما زار الكيان الصهيوني قبل أيام وهو إلى جانب رئيس وزراء الاحتلال الإسرائيلي بنيامين نتنياهو. نفس التصريح، تركيا تقتل الأكراد. اليوم الأكراد أنفسهم يعرفون أن تركيا لا تقتلهم، وهذا يكفي. الأكراد أنفسهم يعرفون أن هذا التنظيم PYD هو الخطر الأول والأخير عليهم وعلى حياتهم وعلى كل مستقبلهم، سواء في سوريا أو في العراق أو في إيران أو في تركيا، وهذا يكفي. طيب، لماذا انتقل ترامب لحظة جنونية؟ تمام كل شيء، لكن لماذا هذا الانتقال من إشادة تاريخية بأردوغان لهذا الهجوم العنيف؟ من يقرأ ترامب منذ أن أتى إلى البيت الأبيض يرى هذه التناقضات في كل الملفات، ليس فقط مع تركيا، في كل الملفات اليوم هناك تناقضات خطيرة ويعني غير منطقية وغير عقلية يقدمها ترامب، سواء في ملفات داخلية أمريكية أو في ملفات تتعلق بالعالم وخاصة في منطقة الشرق الأوسط. من هذه التناقضات اليوم نحن بصددها، مرة يعني نراه يشيد بتركيا ويشيد بأردوغان، وتارة نراه يهدد ويسيء للرئيس التركي وللشعب التركي. هذا التناقض له عدة أسباب وعدة مبررات. السبب الأول اليوم الضغط الذي تعرض له ترامب وبعض القيادات في إدارته الأمريكية بعد قرار الانسحاب الأمريكي من سوريا. هذا القرار سيد الكريم أتى نتيجة جهد دبلوماسي كبير قدمته تركيا وخاضته تركيا مع الولايات المتحدة الأمريكية. جن جنون البعض وخاصة بعض الأنظمة اليوم التي تدعم هذه الميليشيات الإرهابية كيف أمريكا توصلت إلى اتفاق مع تركيا كي تنسحب من سوريا، فبدأت هذه الأنظمة وعلى رأسها الكيان الإسرائيلي
بدأت بالضغط على ترامب للتراجع في مكان ما أو العرقلة أو التأخير. السبب الثاني اليوم يحاول أن يثير زوبعة إعلامية تغطية على المشكلات التي يعيشها هو في الداخل. اليوم هناك تهمة خطيرة يتعرض لها، العمالة لروسيا. هذا العنوان الرئيس، يعني بالتالي هو بحاجة أهم جريدة أمريكية لخضة إعلامية كبيرة اليوم تنسي الشعب الأمريكي والإعلام الأمريكي هذه القضية الخطيرة. اليوم لم توجه مثل هذه التهمة لأي رئيس أمريكي منذ أن أسست أمريكا.